السلام عليكم، اهلين my beautiful people، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وصحتكم bien واموركم متهنيه يا رب العالمين. بعد غياب طويل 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 قررت نرجع لليوتيوب ان شاء الله ونشارك معاكم روتيناتي والحياة في هولندا، وكما العادة نساعدوا الناس اللي جايين جدد، اللي حاصلين في الأوراق، اللي عندهم كي يكون عندك صغير والمسؤولية تاع الدار ماشي كما قبل. كنت à l'aise و libre وكان عندي الوقت وكنت نقدر نسمى نقدر ندير فيديوهات وكل شيء، ودركا ولدي كبر الحمد لله ورجعت شوية عندي الوقت ونرجع اليوتيوب. اليوم راح نشارك معكم تفاصيل ال voyage كلها، وعندي عرس بنت خالي راح نشارك معكم كل تفاصيل ان شاء الله. ابقوا معايا وهيا تمشوا معايا نخرجوا دركا. راجلي راه يستنى فيا دركا، راهي 6 تاع الصباح، هاي 6 يا. انا دائما يوم السفر تحكمني هذيك الخلعة تاع السفر بال trac. ان شاء الله يفوت علينا يوم بخير يا رب العالمين. باه تشوفوا المفاجاة درناها لبنت خالي، ما كانتش عبالها بلي راني جاية، لا انا لبنت خالتي. قلنا لها sorry ما نقدروش نجوا للعرس، باش نشوفوا ردة فعلها كيف تكون. اقعدوا معايا وكملوا معايا الفيديو للاخير، هيا نروحوا مع بعضنا. وهنا رايحين لل train station، وصلني لروتردام سنترال. هو الحقيقة الزوج قال لي نوصلك لبروكسل، ولكن انا رفضت لاني نبقى مركزه ياسر مع الطريق، نفضل اني انا نسوق وما نقعدش بحذا واحد يسوق. وال train وسيلة مريحه، ما نركز ما والو، متكيه ومرلاكسيه حتى للي نوصل، لان وهو احسن وسيلة نقل بالنسبة لي. يا اصدقاء رحله المعاناة مع الطيارات والسفر. Réclamation صباح ربي، خاطر جيت رايحة نروح نلقى ال train my trip is cancelled. هاني دركا راني ما باليش، هاني دوك نشوف تراه واش كاين ومدينة ونشوفوا عاد تراه نبدلو train نستنو ما نعرف. L'essentiel بعد ال réclamation قال لك يمكن ال train راح وما رجعش لبروكسل، donc هاني نستنى دركا، لازم نستنى دركا راهي 6:30، لا 6:45، لازم نزيد نستنى ساعة كاملة. I will take a coffee and then we continue our days. ان شاء الله يا رب يسهل لنا في الطريق يا رب، لانه عندي panique تاع ال aéroport. وانا دائما في يوم السفر تاعي تصرى لي حاجة، ودرك صرات لي عقده من الطيارات، ولا عندي panique تاع ال aéroport، يعني فوبيا كي يكون عندي رايحة ال aéroport، نهار ننسى الوراقي، نهار تروح عليا الطيارة، نهار تصرى لي مشكلة مع تاع ال bagage، كل مرة لازم حكاية. والمرة دي هاي جتنا احسن انه ال bagage برك ال ticket train تلغت الرحلة ولقينا الوقت، لذلك لازم دائما دائما تحط روحه قبل الوقت، تسمى قبل الوقت تزيدوا ساعتين extra على الوقت اللي عندكم، بلا ساعتين تاع المطار اللي تكونوا فيهم، باه ديروا حسابكم قد، بالاخص الناس اللي تسافر في السيارات، ديروا حساب l'accident، ديروا حساب الطريق مغلوقه، ديروا حساب ال file، يعني circulation، تسمى لازم دائما ديروا حساباتكم في رحلاتكم، وما تنساوش تقروا اذكار الصباح دائما بالسفر ولا بلا سفر، تحميكم من كل شيء وتكونوا في حفظ ورعاية الله سبحانه وتعالى. ونعطيكم واحد الدعاء، شوفوا كل صباح قبل ما تخرجوا من الدار لازمتكم تقروه، لأنه يعتبر بالنسبة لنا الدعاء المعجزة. اللهم سخر لي جنود الأرض وملائكة السماء وعبادك الصالحين الطيبين من حولي وكل من وليته أمري، اللهم سخر لي القلوب القاسية والعباد العاصية. وتشوفوا بعد هذا الدعاء وبيقين تام انه ربي سبحانه راح يسخر لكم وييسر لكم في طريقكم كل ما هو صعب، والله العظيم تصير لكم المعجزات، حتى واذا تغلقت الطرق والبيبان في وجوهكم يا ربي سبحانه يبعث لكم جنود السماء والارض يفتحوا لكم هذيك القضية اللي تعسرت، هذيك الوراقي اللي تعسرت من حيث لا تحتسبون. وهنا وصلنا لل aéroport بعد ما درنا l'escale في انتفيرب سنترال اللي هي la frontière بين la Belgique الى هولندا. وهنا راني وصلت بكري شويه، مازال الطيارة تاعي 3 تاع العشيه، mais quand même الواحد دائما لازم يدير حساباته. هنا جبت رحيم بدلت له. السفر مع الولاد الصغار ماهوش كيما يكون العبد وحده، تسمى لازمك وقت واسع باه ديري ليهم رايهم، يلعبوا كيما يحبوا، يمسخوا رواحهم، يبدلوا les couches الى اخره. وهنا هذه my outfit. استنيت صاحبتي، هي كانت هنتني من ال bagage، جبتهولي par route، وتسمى عندنا نفس الطياره، كنا رايحين فيها كيف كيف. ال problème تاع ال Air Algérie انهم دائما يصعبوا، ما همش flexibles خلاص كيما les autres compagnies. هما ال bagage، ال hand bagage يحتموا عليك تديه malgré زوز. par contre الاخرين يقولوا لك احنا نقصوا عليك، تزاير لا يزيدوا عليك. فتنا عند la police، الحق كل شيء خفيف. فتنا ال free shop، شريت هذه Chloé، الريحة تاعها top top top، من النوع اللي نحبه انا. وهنا راني متمرمده مع هذيك ال bagage، sac à dos تاعي، sac à dos تاع رحيم، زوز فاليزات معاهم رحيم راقد، وهزيهم كل ودخلي بهم للطياره. واش حنديرو هنا؟ على الانترنت درت حساب الانترنت تقطع، ايا téléchargيت العاب وقلت رحيم يلهي بهم روحه في الطريق. اول مرة الحق يلعب العاب، وما شاء الله عليه، فاجئني انه يعرف يلعب bien. انا دائما رحلتي كلهم على مطار بلجيكا لانه قريب لي والطيارات فيه رخيص و كاين direct. انا نكره les escales في الدم، يسوى نحب نروح على تونس ولا الجزائر، لانه la Hollande ما فيهاش طيارات direct وما فيهاش اصلا، ما تحطش فيها Tunisair وال Air Algérie. وهنا رحيمها ولا dentiste، ما شاء الله عليه. و this is my Algeria. واش نفرح كي نشوف الجزائر من فوق، سبحان الله، واحد الشعور ما عم باليش، تحسيه هكا في قلبك. الجزائر بلادنا ونحبوها، ونتمنوا دائما ربي يحماها ويحفظها من كل عدوان يا رب العالمين. انا كل عام نقول نروح لهذيك البلاصة ونروح لهذيك البلاصه، وفي الاخير ما نلقى روحي غير هزتني الطيارة للجزائر فقط، malgré الزوج يحاولني نروحوا لبلايص اخرين وانا نقول لا، نروح للجزائر، هي بالنسبة لي ابهى بلاصة في الكره الارضيه. هنا بت في الجزائر غير في الليلة برك ونص ليله، ماهيش ليلة كامله. 3 تاع الصباح رحت للمطار ورحت لقسنطينه. Au moins نقصت عليا الطريق parce que الطيارة تاع تبسه ما عاد دائما complet. نولي نقص عليا المسافة هذيك، ننزل في قسنطينه ويعرضوا لي العائلة وتكون احسن بالنسبة ليا. ورحت directement للدار، ما كنتش تعبانة بزاف الحق، ارتحت. كنت commandيت la tarte هذه قبل بوقت، وجبت لها هذوما تمبريد، وبنات خالتي وجدوا الحوايج البسيطين هذوما، وعملنا لها مفاجاة وحفله صغيره، ونخليكم مع رده الفعل تاعها. شوفوا la vidéo. شاركتكم كل الاجواء بعفويه، كانت حفلة تهبل وحلوه، وعنا ياسر ما تلاقيناش، هذيك الفرحة اللي جمعتنا، وربي دائما يخلينا مجموعين. هنا كملنا زدنا طيبنا العشاء وتعشينا وزهينا وعاونا العروس في البقلاوه، زيناها لها. وراح نكمل نشارك معكم كل تفاصيل العرس ان شاء الله، باه ما نطولش الفيديو ياسر، قسمته لكم على اجزاء. ان شاء الله في اليومين القادمين نكمل نحط لكم كامل تفاصيل العرس ونشارككم جميع الاجواء. وصلنا retard، عمرنا معاها الكاطو، عاوناها باللي قدرنا عليه، وهذا هو حال البعيد وحال اللي عنده الاولاد، وهذه هي في عرسنا عاونتنا وجرت معنا parce que هي براسها، وحنا لدركا رانا بولادنا ومتزوجين، عاوناها باللي قدرنا عليه. وصلنا لنهاية الفيديو، نخليكم ونقول لكم ان شاء الله نتلاقوا في الفيديو الجاي، وما تنسوش تخلوا لي j'aime وتبارطاجوا la فيديوهات الجايين للبنات اللي تعرفوهم راح يتزوجوا في الشرق وناس تبسه باش يشوفوا عاداتنا وتقاليدنا. وخلوا لي les commentaires تاعكم. وهنا راني نص الليل، 12 تاع الليل، وانا عند l'esthéticienne ندير في الظفار وندير في nettoyage de peau، كل شيء راني retard فيه. اتهلاو في رواحكم، نحبكم ياسر، وخلوا لي تعليقاتكم ولايكاتكم واقتراحاتكم في المواضيع اللي تحبوا دائما نحكوا فيها. bye bye.